أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات. آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. منه آيات محكمات هن أم الكتاب و و وأخر متشابهات. متشابهات. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آية محكمات محكمات آيات محكمات. آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. هن أم الكتاب وأخر متشابهات. هن أم الكتاب وأخر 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 متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه. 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 ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. ويتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. ويتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون
تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله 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 إلا الله إلا الله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به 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 كل من عند ربنا كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب وما يذكر إلا أولو الألباب अब दोबारा शुरू से पढ़िए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آية محكمات هن أم الكتاب و- و- وأخر متشابهات दोबारा पढ़िए अब هو هو الذي هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب وما يذكر
إلا أولو الألباب وما يذكر إلا أولو الألباب وما يذكر إلا أولو الألباب